إنه يعلم الجهر وما يخفي سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي القرآن الشيخ الشربيني حفظه الله تعالى. ما شاء الله تقبل الله تقبل الله. أحسنت يا شيخ، اللهم زد فزد. حياك الله بارك الله. ما شاء الله بارك الله في عمرك وعملك. الحمد لله سبحان الله. إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفي. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أكبر. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله سبحان الله. ما شاء الله اللهم زد فزد. بارك الله حياك الله. أحسنت. والأرض وما طحاها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها. صدق الله.